الحين بننزل الماكينة بنشوف. الحين الزايد كله بستغنى عنه كأنه من جديد يعني. هذا بخليه الطريقة. كمل القياس واقص هذا بركب وصله. هذا بركبه هني الطريقة. بنشوف بعدين كم بينقص. هذا كله نفس الشيء، هذا كله نفس الشيء. بسم الله نبدأ. طبعا مثل ما قلنا هذا قديم، هذا فاضي، لازم نحركه الطريقة لأنه فاضي. هذا نمسكه شوي بقدر دقيقة دقيقتين أساس إنه ما يميل. فلو تركناه على طول قاعد توي. يا جماعة الخير، هذا البيب قديم، يعني البيب القديم من حرارة الشمس ينكمش فيصير فاضي هنا، يعني يصير فاضي بهالطريقة. شوف فاضي، يدخل فاضي، فلازم نحركه اساس انه يحترق شوي، يسخن ويلصق. فلو خلينا سيدي يعني مثلا يسخن مكان ما يسخن، فتحركه كذي اساس انه يعني يركب مع الوصلة او مع التي. الحين بهالطريقة بنعرف كم القياس. الطريقة طبعا تيب موجود. الحين وصلناها، نزلناها، ركبنا هذا المحبس الماء الرئيسي بوصله اساسا يصير حق المطبخ.